الوصفة اللي كنت مترددة اني اسويها وكنت خايفة انها ما تنجح. تعالوا نشوف كيف من جوا. ما شاء الله بتجنن. تعالوا نعمل أسرع وأطيب وصفة كوكيز. عندي هون نص كوب من الزبدة المذوبة رح أضيفها على خليط كيك جاهز، وعندي 2 بيض مع فانيلا رح أقلبهم وأضيف عليهم حبيبات الشوكولا. رح أضيف 100 جرام ب 100 جرام، وطبعا هي حسب الرغبة. هي عجنتها، وهلأ رح أضيف حبيبات الشوكولا كمان، رح أرجع أقلبها وشكلها مثل ما بنشكل حبيبات الكوكيز. وهيك شكلتهم وراح احطهم بالفرن على درجة حرارة 200، ومشغلتهم من فوق ومن تحت. شوفوا من برا قديش عم قرمشة ومن جوا طرية، ما شاء الله بتجنن.